اليوم غادي نعرفوا الياس المالكي علاش كيتعتبر من احسن les streamers في المغرب، وغادي نعرفوا حتى بعض الناس علاش ما كيبغيوش، وغادي نعرفوا حتى الناس الاخرين علاش كيبغيو. معكم bref، كملوا الفيديو. الياس المالكي كيتعتبر من احسن les streamers في المغرب، وهذا الشيء راجع لبزاف ديال الحوايج، ومن بين الحوايج اللي راجع ليهم مشاهدات اللي كيوصل ليها لا في كيك لا في يوتيوب، لا عمر شي streamer في الويب المغربي وصل ليهم، وماشي غير في المغرب وانما في افريقيا. الياس عنده واحد المحتوى المتنوع، وهذا الشيء اللي خلى انه يجذب بزاف ديال الناس، لانه اي موضوع تيهضر عليه وتيهضر على حتى المواضيع الساعة. ولكن ماشي غير الهضرة بوحدها اللي كتجيب المشاهدات، وانما المحتوى اللي كتقدم كيفاش داير. وهذا الشيء اللي كيتميز به الياس المالكي، لانه تيقدم واحد المحتوى اللي فريد، يكون فيه الضحك والمعقول في نفس الوقت، وانه كيتضامن مع بزاف ديال الناس، وهاد الحاجة هي اللي ميزاته على بزاف ديال الناس اللي في الويب. واخر واحد غادي نشوفوا انه تضامن معاه اللي هو الشينوي، اللي جمع ليه واحد المبلغ اللي كبير، والشينوي براسو ما يقدرش انه يجمعو مده ديال العام، لان كما كيعرف الجميع الفيسبوك اليوتيوب راه ما كيخلصوش مزيان، وانما الناس كتخلص على ود دوك الاشارات اللي كدير. الياس المالكي واخا كيبغيوه بزاف ديال الناس، ولكن كاين البعض اللي ما كيحملوش، والسبب ديال هادشي هو انه كنحرف déjà القران الكريم. وعاد كاين بعض الناس اللي ما كيحملوكش انك وصلتي لواحد المستوى اللي كبير وكلشي كتشوفوا انه كيبغيك، وهذا المجتمع هو الحقاده اللي كتلقاه في اي بلاصة ما كيحملك على والو. ودابا كنشوفوا بان الياس المالكي ولا وجهه ديال بزاف ديال الناس، ومن بين هاد الناس هما روابا، بزاف ديال الروابا تيكون ميت ليهم الحوت، غير كيهضر عليهم الياس المالكي كيرجع عليهم التفاعل، وغير بمجرد ان يطلق شي اغنية ديال شي rappeur او شي اغنية ديال شي واحد تيغني كيف ما كان، كنزيدو نشوفوا بانها كيطلع فيها التفاعل. وبزاف ديال المؤثرين الحلم ديالهم هو انه يهضر عليهم الياس المالكي، وهما باغيين انهم يهضر عليهم واخا غير بالخيب، المهم هو انه يهضر عليهم ويطلع عليهم التفاعل. السؤال ديالي قبل ما يكمل هذا الفيديو، واش الياس غادي تبقى الشهرة ديالو بحال هكا، او غادي تكون غير شهره مؤقتة كما وقع لبزاف ديال الناس من بينهم هشام الملولي، ومن بعد طلع الناس في راسهم ما بقاوش كيعطيو اهمية لا في الفيديوهات لا في الهضرة ديالو. تنتمنى انكم تجاوبوني في commentaire ديال هذا الفيديو. كان معكم bref، تهلاو، خليو واحد like، خليو واحد commentaire، نشوفكم من بعد.